يا الله يا ولي الصالحين. طيب، عدد المعبودات في الحضاره المصريه كبير جدا. يكفيني اقول لك ان في مصر القديمه عبدوا حوالي 1500 اله، وفي فيديو النهارده هشرح لك 71 اله من الالهه المصريه القديمه، ودول اللي قدرت اوصل لهم بعد شويه بحث حلوين كده في موقع واحد. بس مبدئيا في فيديو لازم تشوفه الاول قبل ما تشوف الفيديو ده، عشان ممكن تلاقي كلام ما تفهموش لو ما شفتش الفيديو الاولاني، والفيديو ده هحطه لك في الاي اللي فوق، معرفش بقى تطلع هنا ولا هنا. الفيديو ده شرحت فيه 5 قصص عن نشأة الكون في الميثولوجيا المصريه القديمه، واللي هنستعين بكام حاجه كده من الفيديو ده في فيديو النهارده، فلازم تروح تشوف الاول عشان ما نتوهش من بعض. المهم الفيديو ده غالبا هيبقى طويل شويه شويتين 3، وهحاول على قد ما اقدر يعني ان انا اختصر شويه في الاوصاف بتاعت الالهه دي. المهم بس ما تستغربش لو لقيت شكل متغير في جزء من الفيديو، عشان الفيديو ده مش هيتصور على يوم واحد. وبرضه هحاول ارتب لك الالهه دول بحسب علاقتهم ببعض، يعني المفروض اللي هيتقال يبقى مرتبط باللي قبله وباللي بعده، وده برضه عشان ما نتوهش من بعض، كده كده هنتوه اصلا. الفيديو بالكامل اعتمد على موقع Ancient Egypt Online، فلو في اي غلطه في المعلومات هحط لك رقم شكاوى الفيفا تحت في الكومنتات، تقدر تروح تقدم شكوى في الموقع. انما توجع دماغنا لا، ماليش دعوه يابا بالكلام ده. ونحب ننوه من قبلها برضه ان لا اله الا الله، وكل اللي هيتقال في الفيديو ده هي معتقدات المصريين القدماء. وعارف ان طولت قوي في الانترو، بس كان لازم ننوه على الكام حاجه دول. وبس اشوفك بعد الانترو ونبدا في الموضوع. لازم نبدا الاول حاجه بنون. مين هي نون؟ هي الميه البدائيه اللي ظهر منها كل حاجه في الميثولوجيا المصريه باختلاف المسميات والتشكيل، بس يظل وجهه نظر المصريين القدماء ان العالم ده ظهر من ميه بدائيه، والميه البدائيه دي هي السبب في كل حاجه، واللي هي نون. عشان نسيب نون ونروح بعد كده لاتوم او اتوم، واحد من اهم واشهر الالهه المصريه القديمه، وده عشان من وجهه نظر ميثولوجيا هليوبلس. قبل ما اقول لك ميثولوجيا هليوبلس، شفت الفيديو اللي بتاع ال5 قصص ولا لا؟ عشان ما نتوهش من بعض، انا بكلمك في مصلحتك مش في مصلحتي انا. بحسب وجهه نظر ميثولوجيا هليوبلس، فاتوم هو اللي ظهر من ميه نون وعمل الالهه والبشر والكون والليله دي كلها، وكان الاكثر شهره في العصر القديم. بس شويه مع شويه شهره اتوم ابتدت تقل ويطلع مكانها رع. ونروح بعد كده لشو، وبرضه من ضمن التسوع بتاع هليوبلس. شو اللي كان بيمثل الهواء والضوء، واللي كان بيمثل الفصل بين الليل والنهار وبين عالم الاحياء وعالم الموتى، وهو اول اله خلقه اتوم، وهو اللي بيفصل بين الارض والسماء، وهو اللي بيدي النفس لكل الكائنات الحيه. عشان نسيب شو ونروح لتفنون، واللي هي برضه من ضمن التسوع، واللي كانت مرتبطه بالرطوبه، واخت شو ومراته في نفس الوقت، وام نوت وجب. عشان بعد كده نروح لجب اله الارض، واللي كان جده اتوم وامه شو تفنون، واللي هو برضه ابو 4 مهمين جدا: ايزيس واوزوريس وست ونفتس، واللي كانت مراته نوت. عشان نروح بالتدريج بعدها لمين؟ لنوت، واللي كانت بتمثل السماء وبنت شو تفنون، وبدورها برضو كانت ام ايزيس واوزوريس وست ونفتس. وبعد كده ست او سيس، واحد من اقدم الالهه المصريه القديمه، واللي برضو من تسوع هليوبلس، ابن نوت وجب واخو ايزيس واوزوريس ونفتس. وكان اله للظلام والعواصف. وست كان اله قوي جدا وخطير وغريب في نفس الوقت. بس الغريب هنا ان كانوا المصريين القدماء ما كانوش بيعتبروا ست شرير طوالي، وكانوا شايفينه صديق للموتى، وكان من مساعدين رع في رحله المركب الشمسي. بس قصه ست الاشهر هي قصته مع اخوه اوزوريس، لانه قتل اخوه اوزوريس عشان ياخد مكانه الحكم، وبرضه حاربه مع حورس ابن ايزيس واوزوريس، وده عشان حورس يرجع حكم ابوه اللي خده ست. وعشان نخلص شله الاخوات فنخش على نفتس، واحده من التسوع برضه، ومرات ست، وام الغالي. ثواني اروح اجيبه لك، اصبر. ام عمهم منور يا غالي والله، هنجيلك ما تقلقش. ام انوبس. والصراحه يعني نفتس دي وليها حيزبون ومش مظبوطه، فمش هتكلم عنها تاني، هي كفايه عليها قوي ان هي ام انوبس، فهنلغي باقي معلوماتها ونخش على اللي بعده. ايسيس او ايزيس، واحده من تسوع برضه، واخت اوزوريس ومراته، وام حورس، واللي اشتغلت تنميه بشريه على حورس ابنها عشان يرجع عرش ابوه، وهي برضه اللي ربت الغالي انوبس. ورقم 10 اوزوريس، واحد من اشهر الالهه المصريه القديمه، وابن نوت وجبه بدوره اخو الثلاثه التانيين، اللي حكم الارض بعد اتوم، بس مات بعد كده على ايد اخوه ست، ونزل يحكم في العالم السفلي تحت، وبقى الحاكم العادل للعالم السفلي. وسبب شهرته الاكبر هي قصته طبعا مع الست ومراته ايزيس، اللي حاولت ان هي تجمع اجزاء جسمه اللي قطعه ست، والقصه دي كلها. ورقم 11، وانا اكتشفت ان احنا الفيديو مش 71 هم 72، بس المهم رقم 11 حورس. بص، حورس مرتبط بمعظم الاساطير المصريه لكذا منطقه، فهتلاقي خلافات كتير عليه. يعني مثلا في ميثولوجيا هليوبلس هتلاقيه ابن اوزوريس واللي بيحارب ست، وفي ميثولوجيا تانية هو اله الحرب والسماء وجوز حتحور، وشويه وهتلاقيه اندمج مع راعب واسمهم راع هوراختي. بس في حاجه مطلقه هنا، ان الفراعنه الملوك كانوا بيتنظر ليهم على انهم تجسيد لحورس، وغير طبعا رمزه الاشهر عين حورس، والرمز ده اللي بيرجع ارتباطه تاني لقصته مع ست وانه ابن اوزوريس. ففي ميثولوجيا هليوبلس كان حورس ابن اوزوريس، اللي ست قتل ابوه اوزوريس وخد منه الحكم، فحورس رجع عشان ينتقم
وياخد حق ابوه من الحكم. وفي معركه من المعارك دي ست قطع عين حورس وقطعها لكذا جزء، بعد كده بقت عين حورس الرمز المشهور ده. ونروح بعد كده لعمهم، اجدع ما انجبته الميثولوجيا المصريه. رجوله تلاقي، جدعنه تلاقي، معارك يسد معاك، رد جميل ما بيتاخرش، شقاوه ما فيش اشقى من كده. طبعا احنا بنتكلم عن عمهم انوبيس، واحد من اشهر الالهه المصريه في العالم، واللي يعتبر واصي وحامل الموتى. كان في الاصل في ميثولوجيا الاشمونيين هو حاكم عالم الموتى، بس اتشهر اكتر في ميثولوجيا هليوبلس بعمليه التحنيط، وهو اللي بيقود الميتين لقاعه معاد او معد عشان يتحاكموا، وبيبقى هو المسؤول عن عمليه ميزان قلب الشخص الميت. بص، عمليه الحساب في الميثولوجيا المصريه او حساب الشخص الميت كانت مرتبطه بقلب الشخص الميت نفسه. الفكره عموما ان هم كانوا بيجيبوا ميزان فيه ريشه في كفه وقلب الشخص الميت في كفه تانية، ولو كفه الريشه دي طبت فهيبقى افعال الشخص ده كويسه وخيره، لو كفه قلب الشخص ده طبت فهتبقى افعاله وحشه وهيروح بعد كده لحاجه تانية. هي دي بقى الفكره في عمليه حساب الموتى. ومين اللي كان مسؤول عن العمليه دي؟ هو انوبيس. شايف الحيوان اللي تحت انوبيس ده؟ امد، اللي هيجيب سيره مون نايت هزعله. امد كان حيوان مصري مرتبط بالعالم السفلي، بحيث ان هو بيبلع ارواح الاشخاص اللي افعالهم وحشه. يا انا زهقت، اشوفك في يوم تاني ان شاء الله. يا الله، لازم نجيب حاجه نشربها عشان الموضوع هيطول في التصويره دي. كنا وصلنا لغايه امد، عشان بعد كده نروح لمعد او معاد. معاد تقدر تقول عليها فكره اكتر من انها اله، لانها كانت مركزيه في مفاهيم التوازن والنظام والعدل. تترجم معد عموما على الحاجه المستقيمه او الحقيقه او النظام او التوازن، وهي برضو القاعه اللي بيتحكم فيها على الموتى عن طريق وزن قلب الميت قصاد ريشه معد او ريشه الحقيقه. ورقم 14 شيء او سي، واللي كان تجسيد لمفهوم القدر عند قدماء المصريين. وكان المصريين القدماء معتقدين ان شيء هو اللي بيحدد طول حياه الشخص، وبيفضل معاهم طول حياتهم لحد ما يواجهوا حكمهم النهائي قصاد اوزوريس في عالم الموتى. وبعد كده امحيح، اله مصر قديم ارتبط بالعالم السفلي، واللي معنى اسمه يلتهم الملايين، وده برضه دوره في العالم السفلي. كان بيتصور على انه راجل براس كلب شرس، وكان بيتقال برضه ان محدش يقدر يسيطر عليه غير اتوم، وبرضه بيتقال انه جانب من جوانب امد. ونروح بعد كده لامبو، النسخه الانثويه من الغالي انوبيس. على عكس انوبيس، فانبوت ما كانش ليها دور كبير قوي غير انها قبشت، عشان نروح بعد كده بالتالي قبشت او قبحت بنت انوبيس وانوبوت، واللي كانت بتساعد ابوها انوبيس في عمليات التحنيط. وتحديدا هي كانت بترمز لسائل التحنيط نفسه. خنتيه منتو يا نهار اسود، ايه الاسم ده اصلا؟ بص انا هحط لك اسمه هنا او هنا في اي حته، المهم ان انا مش هنطقه. كان اله مصر قديم مرتبط بمقابر ابيدوس، وبعدها في وقت من الاوقات زي ما تقول كده انوبيس بلعه وتعمم انوبيس عنه. ونروح لرع. يا رع كبير الليله دي بقى. بص يا سيدي، آلهة تروح وآلهة تيجي ويظل رع ثابت في مكانه. رع إله الشمس المصري القديم، وعلى الرغم ان رع ما يعتبرش اقدم اله مصري، في كتير مثلا اقدم منه، بس كلهم اندثروا قصاد رع. يظهر حد يتعبد شويه ويمشي ويفضل رع ثابت. المصريين القدماء بنوا معابد كتير لرع تحت اسم معابد الشمس، واللي كانت بتبقى معابد مفتوحه من غير اي سقف. والمميز في المعابد دي ان ما كانش بيبقى فيها تماثيل لآلهة او اي حاجه، لان رع بالنسبه لهم بيمثل اشعه الشمس، فعشان كده تبقى المعابد دي مفتوحه عشان توصل لهم اشعه الشمس اللي هي بدورها بتوصل لهم او بيوصل لهم رع نفسه. ونروح لجانب من جوانب رع، اتون او اتون، اله مصر اتعبد كاله رئيسي لفتره قليله من الزمن، وهي فتره الملك اخناتون. على عكس ان اتون برضو مش اله جديد، لا زي ما قلت لك هو جانب من جوانب رع، بس اتون برضو ما كانش اله رئيسي. ونروح بعد كده لابوفيس، الروح المصريه القديمه اللي كانت بتمثل الشر والظلام والدمار، وكان العدو الاكبر لرع، كيان بقوه كبيره جدا وما كانش حد يقدر يهزمه بالكامل. يتهزم يوم يظهر تاني يوم بالليل، وتبدا رحله مركب الشمس اللي بيقودها رع عشان تهزم ابوفيس. انحور او انهور، اله الحرب والصيد المصري اللي كان واحد من ولاد رع، وواحد من الالهه اللي بيقفوا على مقدمه سفينه الشمس في حربهم مع رع ضد ابوفيس. وكان راعي للجيش المصري القديم وتجسيد للمحاربين الملكيين. ونروح بعد كده الرقم 24 حتحور. حتحور هي واحده من اشهر الالهه المصريه القديمه، وبتتعدد صفاتها وقدراتها لدرجه انها مهمه في كل مجال حياه وموت المصريين القدماء، بس ارتباطها الاكبر كان بالسماء، كانت الهه للسماء. وبرضه قصتها الاشهر هي قصه عين رع لما اتجسدت على شكل سخمة عشان تنزل تنتقم من البشر اللي بطلوا يسمعوا كلام رع. والقصه دي شرحتها في فيديو شورت هتلاقيه مكتوب على القناه مذبحه عين رع تقريبا على حسب ما انا فاكر. ونروح بعد كده لايهي او ايحي، اله مصر قديم مرتبط بالموسيقى والموسيقيين، وكان مرتبط برضه بحتحور اللي كانت هي امه اصلا. ما كانش ليه معابد مخصصه، بس كان بيتعبد في معبد حتحور في مجمع معابد دندره، وده عشان اعتباره ابن حتحور وكده. سخمة واحده من اقدم الالهه المصريه القديمه، واللي معنى اسمها القويه او صاحبه النفوذ، واللي كانت بتتصور على انها امراه براس اسد، واللي كانت مرتبطه برضه
بقصه عين رع، وكانت هي وبتاح ونفرتو ثالوث ممفيس الاعلى. وطالما ذكرنا بتاح فهنروح بعد كده على بتاح واحد من ثالوث ممفيس الاعلى مع سخمت او باث ونفرتو. ولما ممفيس بقت عاصمه مصر، بتاح اتعمل له كده قصه لنشأة الكون، بقى هو الخالق الاعلى في كل الليله دي كلها، اللي عمل كل حاجه، وهو اللي عمل آلهة الاشمونيين، وهو اللي عمل آلهة تسوح اليوبلس، وخلى كل واحد فيهم ياخد قدراته ويعمل الليله دي. تحسه ايزن بتاع بليتش، اللي هو انا عامل كل حاجه وبخطط كل حاجه وانتوا بتعملوا الدور بس. نفرتو كان اله مصر القديم لزهره اللوتس اللي خرجت من الميه البدائيه لخلق العالم المصري، وكان برضه اله للعطور وللعلاج، وزي ما قلت لك هو ابن بتاح. باست او باستي واحده من اكتر الالهه المصريه القديمه شهره، واللي كانت الهه للقطط، واللي كانت بتجسد المرح والموده والنعمه والمكر. والمصريين القدماء كانوا بيعتبروا ايذاء القطط جريمه ضد الالهه باستي، واللي هيأذي القطط باستي هتلعنه وهتسبب له الحظ السيء طول حياته. هنروح بعد كده لجنب تاني جنب الاشمونيين، ناوننت وكوك وكاوكت وحوح وحاوحت والليله دي كلها، ودول الثمانيه البرايموردرز بتوع الاشمونيين، واللي كانوا بيمثلوا الميه البدائيه والظلام والخفاء، حاجات كتير كده مع بعض. عشان نسيبنا من الليله دي كلها ونروح لواحد مهم جدا، امون اله مصر العظيم. امون كان واحد من الالهه الثمانيه لميثولوجيا الاشمونيين، هو وقرنته او مراته اموني. وفي وقت الاسره الثانيه عشر امون بقى اله لطيبه مع واحده غير امونيت اسمها موت، وامون كان ليه طفل واحد بس واللي هو خنسو. وفي وقت من الاوقات امون اندمج مع رع واللي بقى اسمهم امون رع. وفي بعض الاقاويل بتقول ان في 2 امون الاشمونيين اللي مراته امونيت، وامون طيبه اللي مراته موت وابن خنسو. عشان نروح بعد كده بما اننا جبنا سيرتها وانت عارف الترتيب، فهنروح موت او موت كانت الالهه الام الطيبه والحاميه والمربيه لشعوب طيبه، ومرات امون وام خنسو كانت في الاصل اله محلي لحد ما خدت مكان اموني وبقت مرات امون ومن كبار آلهة طيبة الثلاثة. ونروح بعد كده اللي هيجيب لي سيرة مون نايت هزعله، خنسو إله القمر المصري القديم وإله المسافرين وإله الوقت، واللي كان بيتعبد في طيبة مع أبوه أمون وأمه موت، واللي كانوا مع بعض الثلاثة دول كده ثالوث طيبة المقدس. نسيبنا بقى من الليلة دي كلها ونروح لتحوت، واحد من أقدم وأشهر الآلهة المصرية القديمة، وكان تحوت إله للحكمة وللمعرفة وللعلم وللكتابة. ومع النمو والشهرة الكبيرة لتحوت ظهرت أسطورة جديدة في أساطير الخلق المصرية، اتكلم عن إن تحوت هو اللي عمل العالم، وهو اللي حط البيضة اللي ظهر منها بعد كده رع. لازم تروح تشوف فيديو 5 قصص عن نشأة الكون في الميثولوجيا المصرية عشان تفهم انا بتكلم على ايه. زي ما نبهتك في الاول بنبهك تاني هنا. نسيبنا من تحوت ونروح بعد كده لسيشا، الهة القراءة والكتابة والحساب والهندسة المعمارية، واللي كانت تعتبر يا اما الجانب الانثوي من تحوت يا اما مراته يا اما بنته، واللي كانت معروفة باسم سيدة بيت الكتب لانها كانت الراعية لمكتبة الآلهة. نروح بعد كده لخبري او خبري، اله مصر القديم كان مرتبط بالشمس وتحديدا شروق الشمس، وكان مرتبط برضه بحشرة الجعران. وفي واحدة من الاساطير المصرية كانت بتتكلم عن ان خبري هو اللي بيزق الشمس على ظهره عشان تظهر بدل ما تسافر في مركب الشمس زي قصة مركب الشمس بتاعت رع. ونروح بعد كده لخيرتي او شيرتي، كان اله مصر القديم للعالم السفلي، وتحديدا هو اللي بيسوق المركب العالم السفلي اللي ركبها من الفاسدين عشان ياخدهم في رحلتهم الاخيرة، وكان بيتصور عموما على انه راجل براس كبش. نروح بعد كده للحابي، سنوحي وحابي وتيتي شيري. حابي اله مصر القديم كان مرتبط بالخصوبة والمية، وكان بيتعبد في جميع انحاء مصر لانه برضه كان مرتبط بالنيل. وزي ما احنا كده موجودين عند النيل هنروح لحتمحال، كانت الهة مصرية قديمة مرتبطة بأسماك النيل، وكانوا بيعتقدوا على انها هي المسؤولة عن خلق وتربية أسماك النيل. وصلت لغاية رقم كام دلوقتي؟ 41. نايس. حيري شيف كان اله للخصوبه واله لضفاف النيل، وارتبط برضه شويه باتم وشويه برع. ونروح بعد كده لخانوم او خانوم، واحد من اقدم الالهه المصريه القديمه. مش عارف بقى اذا كان مشهور ولا لا، بس على حسب ما انا فاكر هو خانوم او خانوم مشهور عشان بشوف له صور كتير، واللي كان في البدايه مرتبط بالميه، بس بعد كده عشان مهارته في التشكيل شكل البشر وجميع المخلوقات الحيه. بمعنى ادق خانوم هو اللي عمل البشر من وجهه نظر المصريين القدماء. وشهره خانوم كانت كبيره جدا لدرجه ان فرعون الدوله القديمه خوفو صاحب الهرم الاكبر كان اسمه خانوم خوفو، واللي معناها خانوم هو اللي بيحميه. بس كالعاده زي ما بقول لك ناس بتروح وناس بتيجي ويفضل رع، فشهره خانوم ابتدت تقل ويطلع مكانها رع تاني عشان ولاد الفرعون خوفو يبقى اسمهم خاف رع ومنكا رع، واللي كانت اساميهم تكريم لرع. حكا او حيكا كان راعي للسحر وابن خانوم ومنهي، والثلاثه مع بعض شكلوا ثالوث اسمه ماهيس. اله حرب كان بياخد شكل الاسد، والاله ده تحديدا هو غامض جدا لدرجه ان ما تمش الاشاره ليه غير اول مره في الدوله الوسطى، واللي فضل غامض من بعدها لحد الدوله الحديثه، واللي يبدو كده في الاصل انه كان اله اجنبي وجه لمصر. نروح بعد كده للمونتو، اله الحرب واله الصقور، وكان بيتعبد في طيبه وتحديدا في وقت الاسره الحادية عشر، وفي عدد من الملوك خدوا اسمه، منهم مونتو حتب الاول والثاني والثالث. نسيب مونتو ونروح لمراته تيجينيت او تيجنيت، كانت مرات مونتو في عصور الدوله الوسطى، ويتقال برضه ان بعد كده غطت عليها موت مرات امون،
وطلع الثالوث بتاع موت وامون وخنسو. نروح بعد كده الرشب او ريشاب او رشب، اله حرب وطاعون سوري، اتعبد في مصر تحديدا في وقت الاسره الثامنه عشر، وكان مرتبط ارتباط كبير بالفرعون وتحديدا في المعارك. امنحتب الثاني عمل لوحه قريبه من ابو الهول بتصور الاله رشب او رشاب او رش وهو بيراقبه عشان يجهز للمعركه. نروح بعد كده القادش، كانت في الاصل اله سامي، اتعبد في مصر في عصر الدوله الحديثه، وكانت الهه للجمال والطبيعه، وكان جوزها الاله رشب او رشب او رشاب اي حاجه. اساميهم كلها صعبه، انا حاسس اساسا ان 3/4 الغلطات في الفيديو ده هتبقى في الاسامي نفسها. سوبك اله التماسيح المصري، واللي فيه بعض الطوائف من عبدة سوبك اعتقدوا انه هو اللي عمل العالم واللي ظهر من ميه نون وخلق الكون. وكان برضه سوبك اله للنيل اللي جاب الخصوبه للارض بصفته ميه النيل. وفي بعض الاساطير برضه بتقول ان سوبك هو حط البيضه اللي ظهر منها رعى. ونروح لرقم 50 سوكر، كان اله للموتى في منف، وكان اله للعمال اللي بيعملوا المقابر والحرفيين اللي بيصنعوا المشغولات والمواد المستخدمه في عمليه التحنيط. ويبويت هو الاسامي هيبقى فيها مشكله كبيره زي ما انا قلت لك، هي غالبا ويبويت يعني او ويبواوي. المهم انه كان واحد من الهه ابيدوس، وكان هو القائد للطقوس الجنائزيه للميتين، وهو اللي بيقودهم لعالم الموتى. انوكيت او انوكيس او انكي، كلهم اسامي لنفس الشيء. المهم انها كانت تجسيد للنيل، وبرضه كانت الهه للصيد، وبرضه كانت بتعتبر كاله بيحمي اثناء عمليه الولاده، وعبادته كانت مشهوره اكتر في النوبه. انا بجيب جاز، انا هكمل بكره، انا زهقت. غالبا كانت اخر حاجه وصلنا لها انوكيت على حسب ما انا فاكر يعني، بس برضه ايه نتاكد، هي كانت انوكيت ماشي. نروح بعد كده البات او باتا، الهه مصريه قديمه كانت بترمز للبقر، وكانت معبوده في عصور ما قبل الاسرات، وبرضه كانت مرسومه على واحده من الواح الملك مينا نارمر. خلي بالك ان احنا ابتدينا نوصل للناس اللي ملهاش علاقه ببعض، فهنا النقطه اللي انت ممكن تتوه فيها. نروح بعد كده الهجه، كانت الهه للعقرب واللي بتقدم حمايه ضد لدغات العقارب والتعابين السامه، وبسبب مهاراتها ضد التعابين كانت واحده من الالهه اللي مع راعي في مركب الشمس. نروح بعد كده الهيمسو، الهه مصريه قديمه كانت مرتبطه بالقدر والحمايه. نروح بعد كده الحقد، واللي كانت الهه مصريه مرتبطه بالخصوبه والولاده، وبتتصور على انها امراه براس ضفدع، وحسب بعض الاقاويل فبيتقال برضه انها كانت مرات خانوم من او مين. اله مصر قديم ارتبط بالخصوبه والتكاثر والقدرات اللي هي عند الرجاله، ومش هتكلم عليه اكتر من كده عشان زي ما انت شايف هو مش عارف انا هطلعه منين، يا هنا يا هنا، بس زي ما انت شايف هو بني ادم هيجان فنسيبنا منه. يابت او جابت كانت تجسيد للصحراء الشرقيه، واللي كانت ام ومرات مين في نفس الوقت. استغفر الله العظيم يا رب، الشغلة دي عالم ما يعلم بهم الا ربنا. منهد او منشي او منخد، إلهة اسد من النوبة، وكانت معروفة كإلهة للحرب اللي بتقود قوات الفرعون في المعارك، وبرضه كان ليها ارتباط بقصة عين رع. مرت سيجر كانت إلهة للمقابر في طيبة، واللي معنى اسمها تحب الصمت، وكانوا بيعتقدوا ان مرت سيجر هتأذي اي شخص يدنس القبور، وانها ممكن تسبب العمل اي شخص او تبعت تعبان يلدغ الشخص ده. بس في بعض الاقاويل بتتقال ان هي بتبقى رحيمة وتعالج اي شخص يتوب عن ذنوبه. مسخنت او مسخنات كانت إلهة مصرية للولادة وحامية للاطفال. ونروح بعد كده للنخبة، كانت راعية لصعيد مصر، واللي كانت غالبا مرتبطة بالاطفال الملكيين، وكانت معبودة في عصر ما قبل الاسرات، بس كانت تحديدا في مدينة نخ، واللي اسمها اساسا معناه هي من نخ. واجي إلهة الكبرى الفرعونية، واللي اتعبدت برضه في فترة ما قبل الاسرات، واللي اعتبروها كتجسيد لمصر السفلى، وهي واختها نخبت مع بعض كانوا بيمثلوا مصر كلها. ونروح لنيس او نيت، كانت إلهة مصرية قديمة للحرب والنسيج، وكانت الإلهة الراعية للتاج الاحمر لمصر السفلى. ولو مش عارف ايه هو التاج الاحمر يبقى انت احسن لك ترجع تدرس تاريخ من ابتدائي تاني عشان هي مش ناقصة. ونروح ل What is this? This god is. بس كان إله الموسيقى والموسيقيين والرقص والرقاصين والمرقعة والشخلعة وأي حاجة بتوسخ، ومش هتكلم عنه تاني أصلا مش ناقصة نجاسة هي يعني. رينينو تيت بقى ده منظر اسم اصلا. رينينو تيت غالبا يعني كانت إلهة للكبرى في الدلتا، وكانت إلهة قوية جدا بتدمر اعدائها بلمح البصر، بس المصريين القدامى ما كانوش بيخافوا منها لانها كانت بتمثل لهم الحماية. ريمبي كانت إلهة مصرية بتمثل الخصوبة والربيع والشباب، واللي كانت معروفة باسم سيدة الخلوق، وبرضه كانت تعتبر واحدة من جوانب ايزيس، وبتتصور على انها ست بتلبس فوق راسها شجرة من النخيل. ساتت او ساتس كانت إلهة للصيد والفيضانات، وكانت مرتبطة بعتمة عدسة العين، واللي اسمها غالبا ما بيترجم على انها هي التي تطلق النار. وكانت إلهة محاربة بتحمي الفرعون والحدود الجنوبيه لمصر، وكان لها دور في الفيضانات، وانها هي اللي كانت بتسبب الفيضان السنوي لنهر النيل. سرقت او سلقت او سلقس كانت إلهة مصريه مرتبطه بالعقرب، بس عموما كان بينظر ليها انها كانت حاميه من لدغات العقارب، بس كان ليها جانب شرير برضه، انها كانت ليها سلطه على الافاعي والعقارب السامه. ونروح ل
اللي هيجيب سيره مون نايت تاني هيزعل. تاورتي كانت مرتبطه بالولاده وحمايه الاطفال والامهات، وكانت بتصور على انها انثى فرس نهر، وكانوا بينظروا ليها تحديدا باحترام كبير. طيب او تي الهه النسيج وراعيه النساجين والمشتركين في طقوس التحنيط، واللي بيعتقد ان اسمها مشتق من كلمه كفن، وكانوا بيعتقدوا انها هي اللي بتصنع الضمادات المنسوجه اللي بتستخدم في عمليه التحنيط. واخيرا يا الله يا الله هرمنا من اجل هذه اللحظه وريد حيكاو، واللي كانت امراه براس اسد بتاج على شكل الشمس، وفي مقدمه التاج ده كوبرا، واللي بيتقال ان هي كانت مرات رع هوراكتي. من رع هوراكتي زي ما قلت لك هو اندماج رع وحورس. وبس يا الله كده يكون انتهى الفيديو. حابب ان انا اسف مقدما لو في اي معلومه اتقالت غلط، لان زي ما قلت لك المصادر زي ما تقول ان انا اعتمدت على مصدر واحد، ولو في اي مصدر حاجه غلط فكانت من مصدر مش من انا بخلي ذمتي من اي غلطه. وبس يا صديقي، استثنيت من الفيديو ده برضو في آلهة زي ما تقول كده ايه ما كانت معروفه ان هي خارجيه لمصر واتعبدت في مصر، زي عنات مثلا. عنات اتعبدت في مصر فتره فاستثنيتها من الفيديو ده، وكم حاجه تاني برضو استثنيت كم اله كده اللي هم الجوانب بتوع رع وحورس والكلام ده كله، زي حورس الاكبر وحورس بدهيتي تقريبا حاجه زي كده. المهم يعني ان في كام جانب انا استثنيتهم من الفيديو ده عشان ايه يعني انت زي ما الفيديو غالبا ممكن يوصل لنص ساعه اصلا. وبس يا صديقي، اتمنى ان يكون فعلا الفيديو عجبك، واتمنى اكتر ان لو الفيديو عجبك تعمل لايك عشان تساعد ان الفيديو ده يوصل لناس اكتر، وتنزل تحط كومنت تقول لي رايك في الفيديو. ولو اول مره تشوفني تشترك في القناه وتفعل زر الجرس. ولو ما تعرفش انا مين فانا اسمي فارس علي، بقدم كونتنت عن الاساطير والميثولوجيا، فلو انت مهتم بنوعيه المحتوى دي اتمنى فعلا ان انت تشرفني في القناه. ولو ليك حد من اصحابك مهتم بنوعيه المحتوى اللي انا بقدمها دي شير معاه الفيديو. وبس اشوفك الفيديو الجاي، سلام. الفيديو اللي جاي الطويل مش الفيديو القصير عشان بنزل فيديوهات قصيره طوال. الفيديو الطويل هيبقى عن العمالقه في الاساطير القديمه.